خبصتونا بشوكولاتة دبي، شوكولاتة دبي. اليوم وين احنا توقعوا؟ اليوم احنا بمكان يبيع شوكولاتة دبي، راح نروح نجربها ونشوف من اطيب، هي لو ما اطيب. يلا. بالاول ما راح نجيب قطعة كبيرة، قطعة صغيرة يبيعوها، راح نجيبها نذوق، اذا طيبة نشتري كبيرة، شو تقولين؟ اي يلا. يلا تعالوا يلا. اي حبايب القلب، مثل ما تشوفون جبناها. طبعا هاي القطعة ب3.5، بس كلش كبيرة ترى، بس زينة يعني. راح نجرب احنا وياكم. احنا كلش كافو، ثقيلة ثقيلة بس زينة يعني 3.5. تحت هذيك يبيعوها ب 13 كبيرة، بس مو كلش كبيرة شفتها. زين هسه شنو؟ تفتحها؟ 1 2 3 يلا فتحيها. نشوف شنو بنصها. هلا. مو هاي سويتيها يا شموسه. والله ما انت طيب. والله خلينا نذوقها، والله ذوقيها هسه انتي. انا ذوق هاي. ذوقيها. طيبة؟ ما انت طيب. لا يابا. لا والله طيبة جنن. تقييمك يعني من 10 ايش قد؟ ما كلش طيبة، بس حلوة بس طيبة. تقييمك من 10؟ 10 والله. ما ذوقها. هلا ذوق. قالوا حياتها مو قوية. لا حلوة. مو قوية. لا حالاتها مو قوية. طيبة. هي طيبة. حالاتها مو مثل هذا الكاكاو كلش قوي. حلاوة تشحط بيها. حالاتها كلش زينة. بس ليش طيبة؟ و3.5 كبيرة. 3.5 هاي زين. كلش زين. والله كلش زين. أنا أقول لكم باع متابعين، هذا الجو ما بيه طعم. يعني هذا ما بيه طعم قوي. يعني اطيب شيء الكاكاو اكثر شيء، يعني هذا بس ما بيه طعم، والله ذوقه شنو طعمه؟ كنافه عادية بدون. لا طيبة، مش طيبة. تقريبا طاهج ماشي كنافه. تقييمي؟ يلا تقييمك. ما راح اقيمها، راح اقيمها تقييم يعني. تقييم كطعم وتقييم كسمعه. كسمعه ما تسوى. اعطيها يعني 1 من 10. يعني سمعتها كلش صارت over، الناس خبصت بيها، وطعمها ويا سمعتها ماكو شيء يسوى ترى. صح ولا لا؟ صحيح. اي ماكو شيء جديد، يعني مو طعم جديد، طعم كاكاو وفستق وكنافه. يعني اكو حلويات هواي اطيب من عتبة هواي، صح ولا لا؟ صحيح. اكو حلاوات مثلا زود السدك وهاي ناكلها مثلا، انا عندي اطيب منها. بالدهن الحر وهاي. يعني ما ابيها فكرة جديدة، كاكاو عادي ما ابيها طعم جديد، هاي واحدة. والتقييم الثاني كطعم اعطيه 5 من 10، 6 من 10. هذا كل شيء. والله انا مثلك حكيت بقلب، بس هي طيبة. بس يعني ما تستاهل الترند اللي صارت عليه والخط. ما تستاهل الترند وزائد شنو؟ بدون شيء صار شكو يعني ماركتات حاطين ركن مكونات، هذا مكونات تطلع ب 18 20,000 على اليمن، والناس كلها تسوي مخبوصه ما تسوى، يعني هواي طوها حجم. يعني حتى ذاك اليوم احنا جبنا مواد 13,000. 13,000 ما تسوى. يعني صدق ما تسوى. هواي ما تسوى. عشان عندي اريد اطب اشتري عندهم شغلات اشتريهم. هسه اشتري. يعني بس هي انا اقول لكم كواحد يريد يجربها انه عادي يجربها مثلا، تستحق التجربة يعني. بس هذا يعني ما عنده كان هاي التعب روح وجيب. اي يعني هسه احنا اكو ب 13,000 صراحة ما اريد اجيب 13,000. اول شيء كبيرة وثاني شيء ما ضايقيها، قلت اقيم طعمها وبعدين نجيب الاكبر. اي. هاي اكتب فيها ثاني. يعني حتى لو تصير فرصة مرة ثانية اكلها يمكن ما راح اكلها. طعم عالي. اي. بس ها انا حبيتها. تقريبا تدرون والله نفس مالتي؟ نفس الطعم. نفس الطعم، بس انا مالتي طريقه بس الكاكاو، بس الكنافه نفسيتها. الكنافه نفسها، نفس القرمشه ونفس الهاي. نفسيتها. زين خلينا نطب نصور لكم داخل هذا المحل، طبعا جينا من بعيد عن هنا. okay. خلينا نشوف الشغلات اللي عندهم، يلا تعالوا ويانا. يا حبايب القلب، شوفوا الحلويات اللي عندهم. هاي القطعة كبيرة، هاي القطعة صغيرة. هاي باقي الحلويات. شموسه ايش تردين؟ والله ما ادري. هاي كروسونات حلوة. هاي كروسون ايش كبرها؟ لك 200 على هاي السؤال. كروسون ما كروسون. خانه مال هاي بس شو اسمه؟ بس كعب. ناكل؟ كعب. حلو والله المكان كلش حلو. هسه كملنا رحلتنا وطفيت مصطفى طاج غطى وجهه قوي طيب. خلصت لها علاج. والله مو هواي. بس 20,000. يا 20 60,000. لا يلا روح بالبيت وراكم وياهم. شغلات كلش طيبة من. لا والله رخيصين كلش رخيصين الصراحة. لا والله رخيصين. نوصل البيت وراويكم هذول العلاقة شنو. هسه رجعنا للبيت، خل اشوفكم شو اشتريت من هناك. اشتريت هاي ب 2000 دينار. هاي فطيره مال شو اسمه؟ بس اسعارهم كلش زينة؟ اسعارهم كلش رخيصة، هاي بيها تفاح. هاي شكلها. شكلها يخبل. كلش حلو والله. وهاي كعك هذا 3.5 كعك. والله رخيصين. هاي مال cinnamon roll اسمها مال دارسين. هم شكلها كلش طيب. اريد اسويها بس قلت على اليمن. بالفولس هاي. بيها شو اسمه؟ دارسين و طعمها شلونه؟ ما اعرف ليش تحبين هاي السوالف صدق؟ يعني عشان ذوق؟ انا احب هاي الشغلات. ليش احنا ما يمكن بس انا اكو الشباب هم يحبون هاي السوالف؟ لا هاي مو انت اخذ عظم منه. عظم. لا تخرب شو اسمه. والله احس هاي الشغلات مال الواحد لعبه روحه من الدنيا. هاي تجنن. هاي تجنن. والله شوف طعمها عادي. هسه نسوي عن شاي. حنذوقها بالسمسم. انا قلت الكعك طيب، هذا كان بالمواكب. مو قوي. مو قوي. هيا متابعينا. اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس. اشتركوا بالقناة. فعلوا like المقطع. فعلوا الجرس، قربنا 30,000. وتابعونا على انستغرام وسوينا فيس. راح نحط لكم القناة مالت بنخليها اماتين. كتبوا شمس ومصطفى على الفيسبوك. نطلع لكم وتابعونا. تابعونا على الفيسبوك. وعلقونا تعليقات حلوة. معلومة الفيسبوك نزل مقطع عليه قبل اليوتيوب، يعني هسه هذا نزلنا مقطع على اليوتيوب على الفيس قبل يوم. ايه ورا يوم نزل على اليوتيوب. فاللي يشوفنا باول باول يروح على الفيسبوك، okay؟ واشتركوا على تعليق حلو، تابعونا على الانستغرام. يلا احبكم، bye bye. bye bye.